عسلامة عسلامة عسلامة، مرحبا بكم. إن شاء الله ربي يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، وإن شاء الله مبروك علينا. اليوم جيتكم بوصفة تونسية من قاع الخابية، تونسية حرة، وصفة الهروس اللي هي تعوض الهريسة الجاهزة، الهريسة تاع الحكوك، للساندويتشات، للمقبلات اللي نعملوها احنا توانسة الكل. تتعمل بالفلفل مش ناشف، فلفل اخضر لكن لونه احمر. يعني باش نعطيكم الطريقة. اول حاجة نغسلوا الفلفل مليح بالماء والخل باش يتنحى منه جراثيم الكل وباش يصبر اكثر، وبعد ننظفوه، نحيو القلوب نتاعو، الزريعه اللي في وسطه، نحيو الاخضر من فوق، نشقوها على اثنين. نحطوه في الكسكاس، نحطو معاه راسين ثوم كبار، نخليوه يفور للي يطيب بالقدا بالقدا بالقدا، والكمية تولي النص. يعني هذايا حطيته على المقفول والكسكاس، من بعد تشوفوه كيفاش الكمية تولي نص اللي موجود. كي تمس، كيفاش تعرفوه طاب؟ تمس الثوم تلقاها ولات كيما ال pommade، معناها تتعمل طيبة الثوم على الاخر، معناها ça y est راهو الفلفل طاب. ردوا بالكم من الريحة، يعني خليو الشباك محلول على خاطر الناس كلش تعطس والناس كلش تكح. لطف عليكم الكل. هكايا طاب، ça y est، توا نطفي عليه الغاز، نغطيه ونخليه ليلة كاملة يتسقطر من ماه مرة واحدة، راهو الماء هذاك هو اللي فزدو. بعد ما تسقطر ليلة كاملة نقوم اش نحط له؟ نحط له شوية رشة ملح ليمون، مغرفة ملح أكل طعام، مغرفة تابل وكروية، ومغرفة كروية. هذه الفحات نتاع الهروس. قلنا ملح، ملح ليمون، تابل وكروية، وكروية أكثر من التابل وكروية. من بعد نرحاها مليح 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 مليح. ثم ناس ترحاها رحاية الطماطم وتخليها يعني القش ظاهرين، انا ما نحبهاش، نحبها مرحية كيما الصوص تاع الطماطم، كيما يعني ما تجيش فيها لا قشور لا زريعة نتاعها، يعني تبدا lisse و souple و moelleuse كيما طماطم الصالصة. ما نحكي لكمش على بنتها وعلى ريحتها وعلى الفيحة اللي فيها والثوم والتابل وكروية وكل شيء. كل عام وانتم حيين بخير. وهذه هريسة هروسنا أحضر. ونزيد نوصيكم حاجة، راهي الهروس مش كيما الهريسة العربي، ما يصبرش برشا، لذلك كانش تعملوا كميات كبيرة حطوا في ال congélateur، كان كميات صغيرة تقعد حتى شهر في الفريجيدير، شيء ما يجرالها، تاكلوا بها الخبز، كل شيء. كل عام وانتم حيين بخير ورمضانكم مبروك.